السلام عليكم ورحمة من الله تعالى وبركاته. يا أهلا وسهلا بكم بهذا الفيديو اللي بدنا نشوف فيه تألق عمار رمضان وتألق محمود المواس بالجولات الأخيرة مع أنديتهم. عمار رمضان ما شاء الله سجل هدفين بالمباراة اللي انتهت 3-2 مع ناديه دونياسكا ستريدا في الدوري السلوفاكي، وحصل على تقييم نجومية المباراة باكتساح ب 9.1. ما شاء الله عمار رمضان مو طبيعي، وعمار رمضان يلعب في مركز الجناح الأيسر كلنا نعرف. وايضا محمود المواس ما شاء الله بالمباراه اللي انتهت 3-1 مع ناديه الشرطه ضد نادي دهوك. ما شاء الله محمود المواس ساهم بكل الاهداف اللي سجلها نادي الشرطه، صنع هدفين وسجل هدف ولا اروع، كعب وبيضه على حارس نادي دهوك. وما شاء الله محمود المواس ايضا حصل على نجوميه المباراه في بتقييم 8.3، ويلعب في مركز الجناح اليمين. يعني اجنحتنا يمين يسار بالجوله الاخيره متألقة، وهذا يبعث إشارات أمل بالنسبة لأدائهم بإذن الله اللي راح يكون مع منتخبنا بالمباريات المقبلة. ثاني للقيثارة، القيثارة والصدارة، القيثارة والصدارة. اي نعم، ثاني. شوف تمريرة رائعة، حسين يحيى والمواس العقيد محمود المواس بهدف جديد، بهدف جديد. محمود المواس يصل إلى 9 أهداف بالدوري والقيثارة. كرة اللعب من محمود داخل منطقة الجزاء، الله! ثالث للقيثارة، للصدارة، للقيثارة. المرة مغربي، أيوب مودن فرحة جماهير الشرطة. ثلاثة ثلاثية شرطاوية رأسية، الله! مغربية، كرة من سورية، مغربية في شباك دهوك. ما شاء الله هاي القناة ما قامت تهدي من كثر تألق لاعبينا ما شاء الله السوريين تبارك الله بكافة المجالات، مو بس الرياضة. أينما يذهبون ينثرون سحرهم ويعملون بجد ويشتغلون ويحللون كل ليرة وكل ريال وكل كرون وكل دولار وكل يورو بحسب المنطقة اللي قاعدين فيها، يحللون أي قرش ياخذونه من راتبهم. وبس والله هذا كان فيديو اليوم. السلام عليكم ورحمة من الله تعالى وبركاته.